اعتقد الناس أنها لحظة تاريخية، ولكن ما كنت أفكر فيه ذلك الوقت هو هل سينجح اختراعي؟ ده كان رد المهندس الأمريكي مارتن كوبر مخترع التليفون المحمول لحظة الكشف عن اختراعه الجديد لأول مرة أمام العالم عام 1973. الجهاز اللي عمل ثورة في عالم الاتصالات وأصبح فيما بعد نواة لتكنولوجيا غيرت وجه الحياة على الأرض. وبعد اختراع الشبكة الأولى تتابعت وتوالت التحديثات لتصل لشكلها الحالي. أنا خالد عبده ودي قناتي متعة التعلم الذاتي. عام 1972 كان كوبر مهندسا في شيكاغو بالولايات المتحدة بشركة موتوريلا للاتصالات، وخطرت في باله فكرة وهي التخلص من الأسلاك اللي أيدت حركة البشر وأجبرتهم على الوجود بجوار جهاز التليفون بمنازلهم لإجراء مكالماتهم لأكثر من 100 عام، وده طبعا في أوائل السبعينات. طبعا شركة موتوريلا لم تكن لاعبا رئيسيا في قطاع الاتصالات اللي هيمن عليه في الوقت ده شركة AT&T، خاصة بعد اختراعها تليفون يستخدم في السيارة. يقول كوبر أنه استوحى فكرته من خلال مراقبته للمستهلكين، فالناس ينتقلون بحرية في الشوارع، فلماذا لا يقومون بعمل اتصالاتهم الشخصية بنفس الحرية من خلال وسيلة تتنقل معهم أينما ذهبوا؟ أقنع كوبر رؤسائه بفكرته وشجعوه وخصصوا للمشروع الجديد 100 مليون دولار، وكانت المفاجأة أن الاختراع كان جاهزا للعرض خلال 90 يوم بس. طبعا هو إنجاز وصف كوبر بأنه أشبه بالمعجزة، بس طبعا كان في مشكلة إن الجهاز تقريبا وزنه 1000 جرام، وكان أقصى مدة للمكالمة هي 20 دقيقة، وبيحتاج 10 ساعات عشان نقدر نشحن البطارية. وفي يوم 3 إبريل 1973 تجمع الصحفيون في نيويورك حول كوبر، وقرر أن يجرب اختراعه أمام الناس جميعا. أجرى كوبر أول مكالمة من أول هاتف محمول. المهم إن أول مكالمة كانت بالمهندس جويل أنجل، منافسه الرئيسي الذي يعمل في شركة AT&T الكبرى اللي كانت تحتكر قطاع الاتصالات في ذلك الوقت. وبنجاح الاختراع قدر مارتن كوبر أن يحفر اسمه في التاريخ بجانب عظماء التكنولوجيا في مجال الاتصالات في العالم. وبعدها حصل كوبر على ماجستير العلوم في الهندسة الكهربائية من معهد إلينوي للتكنولوجيا. طبعا لازم نعرف مراحل تطور الشبكات لحد ما وصلت إليه للشكل الحالي، وإيه معنى الرموز دي. ام ودي اختصار لجلوبال سيستم فور موبايل، وده معناه النظام العالمي للاتصالات المتنقلة، ودي بتستخدم لعمل المكالمات الصوتية فقط. أما بالنسبة لل2G الجيل الثاني GPRS، دي اختصار لجنرال باكيت راديو سيرفيس، ودي التقنية المتطورة من الجيل الأول، ودي طبعا خلتنا نقدر نرسل ونستقبل مكالمات صوتية ورسائل SMS وبريد إلكتروني، وكمان تصفح الإنترنت، ولكن بسرعة بطيئة جدا بتوصل ل 144 كيلو بايت بير سكند. وخلينا فاكرين النقطة دي عشان هنحتاجها بعد شوية. أما بالنسبة لحرف الإي فده طبعا كان التطور التاني لنفس الجيل، ودي اختصار ل EDGE اللي هي Enhanced Data GSM Environment، ودي كانت تجهيز للجيل الثالث. طبعا من أهم مميزاتها إرسال واستقبال المكالمات الصوتية، كمان ال SMS وال MSN البريد الإلكتروني، مع دعمها الكامل لدقة ووضوح الفيديو والصوت، وكمان تصفح الإنترنت ونقل البيانات بسرعة تصل ل 236 كيلو بايت بير سكند. وبعدها بنبدأ استخدام الجيل الثالث 3G. طبعا بدايتها كانت ال UMTS، ودي معناها Universal Mobile Telecommunications System، ودي معناها النظام العالمي لتكنولوجيا الاتصالات المحمولة. ومن أهم مميزات التقنية دي الاتصال والنقل السريع للبيانات في الوقت ده بسرعة بتوصل لحوالي 2 ميجا بايت بير سكند. وطبعا بيتم تحديثها وبيظهر لنا ال HSPA
اللي هي الهاي سبيد داون لينك باكيت اكسس، ودي فيها نفس مميزات التقنية اللي فاتت، بس بالإضافة ليها إن كان في زيادة ملحوظة في سرعة الإنترنت، بتوصل حوالي ل 7.2 ميجا بايت بير سكند كسرعة تحميل، وطبعا 5.8 ميجا بايت كسرعة رفع للبيانات، وطبعا بنرمز ليها للرمز H. وبعدها بيتم تطوير التقنية في نفس الجيل وبيظهر لنا Plus HSPA، وده طبعا بيدعم سرعة نقل البيانات بتوصل حوالي 84 ميجا بايت في الثانية. وبعدها بنبدأ استخدام الجيل الرابع ال LTE، ودي طبعا اختصار ل Long Term Evaluation، والتقنية دي عبارة عن معيار جديد لشبكات الجيل الرابع في الاتصالات اللاسلكية، واللي بدأ انتشارها في الفترة الأخيرة، واللي بتتنافس كمان عليها شركات الاتصالات وشركات الهواتف الذكية عشان تدعمها. طبعا بتوصل سرعة نقل البيانات فيها ل 100 ميجا بايت بير سكند. وبعدها بيتم تطوير نفس الجيل عشان تظهر لنا ال LTE Advanced، ودي طبعا التقنية المتقدمة لشبكة الجيل الرابع، واللي بتوصل سرعة نقل البيانات فيها ل 300 ميجا بايت في الثانية كسرعة تحميل، و150 ميجا بايت في الثانية كسرعة رفع. طبعا بيتم تطويرها عشان توصل ل 326 ميجا بايت في الثانية، وبعدها كمان بيتم محاولة تطويرها عشان توصل ل1 جيجا في الثانية. طبعا كل ده كان قبل ظهور ال 5G. بظهور تقنية ال 5G بنلاقي إن السرعات دي اتغيرت تماما، وبتظهر لنا سرعات تانية بتفوق الخيال. طبعا السرعات دي بتتراوح بين 3.6 إلى 5 جيجا بايت بير سكند، ودي طبعا سرعات تفوق الخيال. وطبعا هنخصص فيديو كامل عشان نوضح فيه تفاصيل التقنية والصراعات عليها بين الصين وأمريكا للهيمنة على هذه التقنية. أتشرف بمتابعتكم على قناتي متعة التعلم الذاتي على اليوتيوب وعلى فيسبوك بنفس العنوان.